38 أيام كما وعدناكم نكون بلقاء مباشر على الهواء مع أخصائية التغذية ريم باشور صاحبة شركة نيوتريشنالي بالانست، وأيضا لحتى نتابع نحن وياكم موضوع كتير مهم بيعانوا منه كتير من الناس، هو النقص في الحديد بالجسم، تأثيراته، وأيضا لكل اللي حابب يشاركنا على 02966533 بعد هالفاصل بنكون مع ضيفتنا ريم باشور. كملين احنا وياكم مشوارنا مع البريكفاست شو. بيسعدني رحب بأخصائية التغذية ريم باشور صاحبة شركة نيوتريشنالي بالانست. أهلا وسهلا فيك يا ريم، صباح الخير. أهلا فيكي كلود، صباح النور وصباح النور للمستمعين الكرام. شكرا لك، منورة اسم الله ريم. ثانك يو، منورة فيك. تسلمي تسلمي. أكيد اليوم الموضوع اللي اخترناه هو موضوع النقص بالحديد، خاصة يعني هالموضوع اللي ما كتير عم بيتم الإضاءة عليه، ولكن قديش في له أهمية، وخاصة اليوم النقص بالحديد منتشر بشكل كتير كبير عند كتير من الناس، إن كان صغار بالعمر، شباب، صبايا، سيدات، الحوامل. فكرمال هيك اليوم حبينا نختار يعني هيدا الموضوع، وأسألك يعني بالبداية ليه الحديد بالجسم مهم، وشو بيحدث عند نقصانه برأيك؟ مزبوط كلود، الحديد بالجسم مهم كتير كتير، وهذا توبيك كتير ما بيسلطوا الضوء عليه كتير، لأنه ما بينتبهوا قديش أهمية الحديد بالجسم. الحديد مهم كتير للجسم لأنه بيشارك بالعديد من وظائف الجسم، من ضمنهم إنتاج خلايا الدم الحمراء، نقل الأكسجين بالدم، إنتاج الطاقة، تقوية الجهاز المناعي. كمان الحديد ضروري كتير كتير للنمو والتطور والإداء الخلوي الطبيعي، وكمان بيساعد بتخليق بعض الهرمونات والنسيج الضام. نعم، يعني شو هي أهم العوارض ريم عند نقص الحديد بالجسم؟ أوكي، في عوارض كتير كتير لنقص الحديد، بتشمل شحابة الوجه والجلد، ضيق التنفس، الدوخة، تعب، بتحس كتير كتير تعبانة، طايد، انخفاض وظيفة المناعة، تمرضي كتير وبتمرضي متكررا وصعب انك get rid of the مرض بهالسهولة هيدا. ضعف النمو عند الأطفال والمراهقين، ضعف الإدراك، الامبير cognitive and mental impairment. نعم، يعني في كتار يعني بيفكروا أنه يمكن يكون في هونيك دوخة، ولكن أو مثل اللي حضرتك يعني أكيد العوارض اللي ذكرتيهم، ولكن ما بيلاحظ أنه هيدا فعلا ناتج عن نقص بالحديد، لأنه في كتير يمكن مشاكل بتتشابه بين بعضها البعض. مزبوط، أنا كتير كتير مرضى بيجوا لعندي وعندنا العوارض نقص الحديد، وما أنا ما يعرفوا شو صاير فيهم، ليش بيحسوا هيك، ليش بيصير هيك معهم. كمان they suffering لفترة طويلة من هالعوارض هيدا، وبنعمل لهم فحص الدم وبنعمل لهم نطلع على الحديد، بيطلع نقص الحديد، لأنه مثل ما حكينا بأول الانترفيو إنه هالشيء هذا ما بينحكى فيه، انه ما حدا بينتبه انه نقص الحديد مهم كتير، وشو عوامله بالجسم، شو اهميته بالجسم، ما حدا بيفطن انه كل هالعوارض هذه بس لانه معي نقص حديد. نعم صحيح. مزبوط. بكل الاحوال يعني خلينا بس هيك نعطي فكره ريم، شو هي الاغذيه الغنيه بالحديد، وهل هي كافيه للتعويض عن نقص الحديد بالجسم؟ هل يعني كمان مفروض تترافق مع اخذ ادويه او فيتامين؟ كيف فينا يعني أنه نعوض هذا النقص برأيك؟ alright. في أغذية كتيرة ومتعددة غنية بالحديد، من ضمنها وأهميتها اللحم الأحمر، خبز الحبوب، السيريال يلي مدعوم بالحديد، البقوليات، الخضار العالية بالحديد مثل السبانخ. هلأ تطرق للقسم الثاني من السؤال. نعم. كيفية التعويض عن نقص الحديد بالجسم، كانوا فينا حاجة لأدوية أو فيتامينات، هذه بتعود من شخص لشخص. عندي مريض بنغير له الأكل، بس عندي مريض تاني دغري بقول له بدنا نغير الأكل بشكل سريع وبدك تبلش على الفيتامينات. مريض ثالث بقول له شو ما تعمل هون، روح على المستشفى. you know what I mean؟ نعم. so كل حالة
كل حالة خصوصية حسب الرقم، حسب نسبة الحديد بالجسم، قديش إلن ما يعانوا، شو الأشياء التانية اللي معن ياها، مثلا معن كرونيك ديزيز، الأمراض بالجسم، معن مرض تاني بالجسم. كل هذا بيعطينا فكرة كيف بدنا نعالج هالشخص، بس كلياتهم بدك تغيري الأكل. يا بتعمليها لحالها بالأول، يا أما بتعمليها مع شيء تاني مثل الفيتامينات. ريم، ايمتى بيصير النقص بالحديد مشكلة حقيقية بتتطلب معالجة سريعة؟ هلأ المعالجة السريعة إذا نقص كتير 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 الحديد ومانك منتبه عليه وما انتبهتي عليه، هيدا دغري بتروحي على المستشفى. بس بدي أقول something وبقولها أكثر من مرة لأكثر من أمراض الجسم. نقص الحديد أو أي مرض لازم يتعالج من بدايته من خلال تغيير الطعام مع إخصائية التغذية المعتمدين، وما من المفروض انه ينترك حتى يصير مشكلة المريض انه بده ينتقل على المستشفى او يفقد الوعي ويقع على الارض يا يضرب راسه بشيء يا سامثينج. لانه نقص الحديد اذا نقص كتير عالم بتروح بغيبوبة، يعني بسفرنا اذا حدا معنا بينقلن على المستشفى ينتبهوا عليهم ويعملوا انفيوجن. بنلاحظ دايما انه السيدات هن اكثر عرضه للنقص بالحديد، قديش بتوافق يعني على هذا الموضوع؟ وهل يعني كمان السيدات الحوامل بيصير عندهم هيدي المشكله، وقديش تاثيره على الجنين برايك؟ هلا بعض الاشخاص عندهم اكثر عرضه للاصابه بنقص الحديد، من ضمنهم المراه الحائضه، النساء بعد سن اليأس، النساء الحوامل. ما بحبها هيدي سن اليأس. I know أنا كمان وقت ترجمتها the same thing ترجمتها قلت أنا ما بحب هيدا، بس قلت شو بدي أعمل، بدي أقولها يعني اللي ما عنده يأس بيصير عنده يأس بهيك حالة. Okay. All the women, you had the same thing. I thought the same thing. مظلومة السيدات لآخر لحظة يعني. آخر لحظة exactly. نعم. النساء الحوامل، الرضع والأطفال الصغار ومرحلة ما قبل المدارس والمراهقين، أكيد الصغار والكبار السن الإلدلي، النباتيون، وكمان الضمن الثاني هو الأشخاص يلي ما بيقدروا أو غير قادرين على امتصاص الحديد بواسطة المعدة. هدول من أبرزهم يعني. بس بأستراليا نقص الحديد بيصيب تقريبا 10% من الشابات غير الحوامل، ومن المعتقد أنه منتشر كتير بمجتمعات السكان الأصليين بأستراليا. نعم. كمان على الحوامل تأطر تبعت الجزء الثاني من الموضوع، نقص الحديد بيرفع نسبة خطر إصابة الطفل بانخفاض الوزن عند الولادة. سألتيني على الحوامل. صح. إنه مهم كتير إنه تكون كتير مهم إنه يكون الآين الحديد مزبوط بالجسم عندهم، لأنه بسبب خطر إصابة الطفل بانخفاض الوزن عند الولادة والولادة المبكرة وانخفاض مخزون الحديد وضعف النمو والمعرفة والسلوك. نعم. للولد كمان بتتأثر the cognitive effect على reduce iron بيأثر كتير على نمو الدماغ. مهم كتير إنه أي شخص including المرأة الحاملة، بس المرأة الحاملة خصوصي لأنه بدها تنتبه على صحتها وعلى صحة الجنين. صحيح. إنه يكون الحديد مناسب، لأنه تأثيراته مثل ما شفتي هلأ على الجنين قوية كتير وعالية كتير، من ضمنها نمو الدماغ. نعم. على كل ريم، عندي بس دقيقة لو سمحتي قبل ما انتقل لغرفة الأخبار. هون فيما بيتعلق بالنسبة لمعالجة نقص الحديد بالجسم عن طريق التغذية، عن طريق أيضا الفيتامين أو عن طريق الانفيوجن، قديه برأيك كمان هيدا الشيء بيزيد من الوزن، وهيدا بشكل هاجس يعني عند السيدات خاصة؟ هلا أخذ الحديد ما رح يزيد الوزن، ما رح يزيد وزنك، بالعكس وقت اللي بتكوني نقص الحديد بتكوني تعبانة كتير، بتصيري تاكلي أشياء غير مفيدة يعطيك الحرارة والطاقة تقدري تكفي النهار. بس يصير عندك الحديد بالجسم مناسب، هالتعب والقلة النوم
كتير بتتحسن، معناتها ما بيصير عندك هالرهفة انه بدك تاكلي شيء حرارة تقدري تعودي الضعف يلي حسي فيه. سو هالشيء مو مزبوط. الحديد ما بيزيد الوزن، الفيتامينات الحديد. نقص الحديد كتير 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 ممكن يزيد الوزن، وانا بشوفه كل يوم بالكلينيك ما يزيد وزن لانه تعبانين بيروحوا على الشوكولا، بيروحوا على القهوة، بيروحوا على القهوة والكيك، بيروحوا على المافن وهيك شغلات. هيدا بيزيد الوزن. لهون بدي أشكرك أخصائية التغذية ريم باشور وصاحبة شركة نيوتريشنالي بالانس على هذا اللقاء، وعلى أمل يكون عنا حلقات لاحقة لحتى نضوي على كتير من الأمور الصحية. يعطيكي ألف عافية ونهار مبارك بتمنى لك يا ريم. Thank you very much. نهار مبارك للجميع. شكرا. باي باي. مكمل نحن وياكم عبر راديو توأمية أستراليا على 1638 AM مع مزيد من الأخبار لليوم. خليكم معنا على السماء، استراحة قصيرة ومن بعدها بنكون نحن وياكم مع جولتنا مع الأخبار مع الزميل عصام خليل. تابعونا. ملكوت سات، قناة فضائية للناطقين